اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، بشر فؤادك بالنصيب الوافي، بشر فؤادك بالنصيب الوافي من قرب ربك واسع الألطاف، من قرب ربك واسع الألطاف. الواحد الملك العظيم فلد به وشراب من التوحيد كاس الصافي، وشهد جمالا أشرقت أنواره في كل شيء ظاهرا لا خافي. وعلى مناص الجمع قف متخليان عن كل فن لتفرق نافي، والباس لرب العرش في أقداره ثوبان من التسليم وفي الضافي، واستغفر ربك كل هم إنه سبحانه البر اللطيف الكافي، واسأله أن يلبسك ثوب إنابة وهداية وسلامة وعوافي، واشكر على النعم واصبر للبلاء، وتحل بالإفضال والإنصاف، وعليك بالإخلاص وصدك وبي زهدي وجانب منكر الأوصاف، واستصحب التقوى وكن ذا همة وفتوة وأمانة وعفافي، وعنب إلى دار الكرامة والبقاء، وعني دنية كن أخي متجافي، والزام كتاب الله واتبع سنتان، واقتاد هداك الله بالأسلاف، أهل اليقين لعينه ولحقه وصلوا، ثم جواهر الأسداف
راحوا اليقين عزوا ماشوا بلنا فشراب وتب وسكر بخيري سلافي هذا شراب القوم سادتنا وقد أخطى طريقة من يقول بخلافي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.